هلا حبايبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ احنا اليوم جينا لهذا ال park. طبعا هذا ال park صاير برشم، حديقة همين مال ملاعب مال الأطفال. هسه راح إن شاء الله نروح لها نشوفها. هنا الشط والبط والطيور والناس جاية، لأن اليوم أحد، فالعالم وين تروح خطية؟ سبت وحد هنايا، فهاي يعني قريبة علينا، فعلى طول نجيها. جبنا اليوم الغداء مالتنا ويانا، سويت دولمة بالبيت وجبتها، وإن شاء الله هسه راح من أشوفكم إياها. دولمة وبيبسي وزلاطة وخبز حار جبنا من الفرن. جعانين. أنا وين؟ أنا أول وحدة جيت لهنا. أول وحدة أنا جيت هنا. زين بعدها حار. wow. من الكردي هسه اشتريت. لا تطلعي كله، إيه، اللي يروح يبي. إيه. من هسه اللي اشترينا. يريد. بعدها حار. اللي يريد. مو الكردي، ذاك الثاني. شو اسمه؟ من رشم؟ خالد، ايه. إيه، مو سايد. هاي زلاطة وكيك همين مسوية ماما، البارحة سويت كيك. وهاي الدولمة هسه راح تقلبها، تقلبيها لو شو اسمه فيصل يقلب؟ ها. اقول لك. okay. إيه، من يقول ناكلها كلها؟ لا، خلنا ناكل. إيه، مو تقلبها كلها يعني. عادي ارجع بالجدر. You smell? Dolma, yeah, I can smell dolma, yeah. It's very nice. بسم الله. لا، we should take a picture. شوفوا الدولمة، wow. ماعين، ها زين جابن ماعين. يلا خلينا ناكل دولمة. هاي الدولمة مالتي، الدولمة العراقية، كلش تخبل وطيبة. هاي معن جابت لكم وخواشيق. يلا بالعافية. يلا خلينا ناكل. كيك همينة. هذا كيك همين، ايه. هاي الزلاطة. بعد شو اسمه، بعد الدولمة، خلينا اول شي نروح ناكل دولمة. ايه، هاي زلاطة. هسه احنا بالحديقة راح ناكل هذه الدولمة. الخبز العراقي طبعا لازم ويا الدولمة. اللي يحب خبز عراقي. جوا همينة خليت خبز. ايه لازم، انا احب الخبز الجوا. بعد شلونها؟ ما شاء الله يجنن. هاي بوتيتا هم حطيت وياها وبصل وشجر. يلا فيصل. وباذنجان. العنب ما يحبون ورق العنب، كله سلك. ليش؟ ما ياكلوا بنات هو ورق زين العنب. السلك. ما طيب الورق عنب. الورق What is سلك? السلق هذا. هذا السلك. السلك. هذا. هذا السلك، ما ادري شو اسمه بالانجليزي، نسيت. بس الورق عنب ياخذ وقت يلا يستوي. I know ورق العنب. ورق العنب. ما طيب. حبايبي، وهذه من هنا سيارة على طول طبعا موجودة، هاي تبيع ايس كريم وكلش طيب الايس كريم مالته، كل ما نجي ما نشتري من عنده. بس عليكم تجيبون الغداء مالتكم والبيبسي والشاي وتعالوا ورا الغداء اكلوا الايس كريم مالته. حبايبي يلا تعالوا ويانا. طبعا شوية انا كل ما اجي لهاي الحديقة لل park لازم اصعد شوية مرجوحة. طبعا يصعد مرجوحة شوية هاي، يغير حياته والايجابيات، يصير ايجابي، انسان ايجابي، وكلش كلش حلو. okay تعالوا وتونسوا هنا بالحديقه. طبعا هسه همين جينا لهاي الملاعب، شوفوا الملعب هنا يلعبون كرة قدم الولد، وهنا وراي همين اكو همين مزلقانات يلعبون اطفال وكبار. okay وهاي الحدائق الناس قاعده بيها العوائل، فوين ما تريدون تروحون هنا تقعدون تمشون تاكلون عادي، مسموح لكم يعني، لانه ما شاء الله ال park كلش كلش كبير. انا اشكركم هوايه واشوفكم فيديو جديد ان شاء الله بالمستقبل. يلا bye bye.